حدثنا أحمد بن يونس حدثنا عبد العزيز الماجشون أخبرنا عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الظلم ظلمات يوم القيامة. Narrated Ibn Umar, the Prophet said, oppression will be a darkness on the day of resurrection. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا عبد الله بن المبارك حدثنا موسى بن عقبة عن سالم عن أبيه رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من أخذ من الأرض شيئا بغير حقه خسف به يوم القيامة إلى 7 أراضين. قال أبو عبد الله: هذا الحديث ليس بخراسان في كتاب ابن المبارك، أملأه عليهم بالبصرة. Narrated Salim's father Abdullah. The Prophet said, whoever takes a piece of the land of others unjustly, he will sink down the 7 earths on the day of resurrection.